خالدة يا روحي انت، لا تخافي حبيبتي، ما راح يصير لك شيء، اهدي شوي، اهدي. ايه راح نوصل. أليليتا. خالدة. خالدة. أليليتا، أليليتا اسمعني، أليليتا أنا ما كنت مفكرة هيك أبداً إنه أموت بين إيديك. أنا قبل ما كنت خاف من الموت، بس هلا خايفة منه كثير. خالدة، مرة قلتي لي إنه مو أنا الجريء، أنت الجريئة، بتتذكري مو؟ لهيك ما راح يصير لك شيء، أنت قوية. اهدي حبيبتي، رح نوصل، ما راح يصير لك شيء، إيه؟ لك استعجل يا فريد، نوبلو. تمام، رح نوصل، رح نوصل. ما راح يصير لك شيء، ما راح يصير لك شيء، ما راح يصير لك شيء. رح تعيشي خالدة، أكيد رح تعيشي خالدة. لا تخافي، متأكد رح تعيشي خالدة، وحياتك رح دفعوا الثمن. ماشي، بس عيشي. ولك نعمان، صدقني رح يكون موتك على ايدي، ولك حقير. رح تعيشي خالدة. تركتني خالدة. بس بعرف انت لساتك بتحبني كثير، وإذا صار لي شيء ما رح. طولي بالك، ما رح يصير لك شيء، أنا بوعدك إنه ما رح يصير لك شيء، رح وصلك ورح تطيبي. بس إذا صحتي ما ساعدتني، اصحك تزعل من حالك، ما تنسى قديش حبيتك، اصحك تنسى انت أكتر حدا حبيته من قلبي، اوعك تنسى. خالدة، خالدة ما تغمضي عيونك، خالدة فتحي عيونك، يلا فريد ادعس، لك استعجل. معلم، هدول لاحقيننا على الدعسة. ليش هيك عم يصير معي؟ ليش هيك عم يصير معي؟ اصحى شبك. بنته لحكمت، قوصت بنته. لك انا قوصت بنته لحكمت ولك؟ عم يقربوا علينا معلم. خلص راحت علينا، راحت علينا، اكيد راح يقتلونا، راح يقتلونا ويدفنونا. امشي اسرع يا اخي، امشي اسرع. يلعنك يا براق. قربت عليه ليكني. اسرع بلا ما يهربوا منا. عبدو فوت من على اليمين. يلا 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 اجينا. اسرع. هل ابن الحرام كيف عم يسوق بس؟ يلا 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 قرب منه شوي، قرب بس خليك منتبه منه. وصلت له لهالكلب، انا بورجيك يا وسخ. قوس معلم قوس. معلم عم يقوصوا. يلا. قرب قرب شوي شوي، خليك منتبه منه. لا تتفرج على. يلا. خليك هيك عبدو. خذ هي لقلك. مجد تعال ليه على الجهة الثانية. يلا عبدو اسرع. يلا يلا يلا. معلم خبى. ديروا بالكم، ديروا بالكم. حدا يجيبنا آلة. نهال خليكي معي. نهال، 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 نهال. لك حدا يجيبنا آلة يا جماعة. خالدة تحملي، تحملي خالدة، تحملي، وصلنا. خالدة، خالدة اصحي. وينها؟ جاوبني. عم اقول لك وينها خالدة؟